يبقى كده انت في اقل من دقيقه عرفت البرينتر من كابل ومن الراوتر. بصراحه الصينيين بيعملوا حاجات مفيش حد تاني بيعملها، يعني اسهل سوفت وير شفته في حياتي. حلقتنا النهارده هنتعلم مع بعض ازاي نعرف البرينتر الديلي البي 1820 دبليو بالكمبيوتر او اللابتوب باستخدام الكابل اليو اس بي وباستخدام الراوتر الواي فاي. وعشان ما اطولش عليكم يلا بينا نروح لجهاز الكمبيوتر او اللابتوب ونتبع الخطوات واحده واحده مع بعض. فيلا بينا. مبدئيا كده يا جماعه انا سايب لكم رابط تحت الفيديو في صندوق الوصف او ممكن تلاقيه في اول تعليق. لو مجرد انك تضغط على الرابط ده هيبدا يحولك لصفحه الديل الرسميه عشان نقدر نحمل تعريف البرنت، وهيفتح لك بالشكل اللي قدامك ده. شايفين كلمه كاتيجوري؟ ضغطه واحده هنختار اول حاجه A4 برينتر اهو. بعد كده هتيجي عند برودكت موديل هتختار الاصدار بتاعك اللي هو البي 1820 دبليو اهو كده بالظبط. هتنزل تحت شويه وهنختار تاني اختيار اللي اخره 64 اللي هو اخره اكس 64 داونلود. ثم هننتظر بقى لحد ما يبدا يتحمل معانا. بعد ما تحمل معانا هنقفل الصفحه دي مش محتاجينها في اي حاجه ونروح على ماي كمبيوتر اللي عندنا او زيس بي سي. هنختار داونلودز او التنزيلات. هتلاقي التعريف نازل لنا بالشكل ده، هو ده التعريف بتاعنا. اول حاجه وقبل اي حاجه هتركب الكابل اليو اس بي الواصل ما بين البرينتر والكمبيوتر او البرينتر واللابتوب. وبعد كده هنفتح البرنامج ده عادي جدا اللي هو احنا نزلناه. هتلاقي خطواته سهله بسيطه، ما فيهاش نيكست كتير، ما فيهاش اختار اللغه، ما فيهاش اختار البلد. هي خطوتين هتعمل صح وانستليشن بس كده. هنختار يس هنعمل صح هنا كده وهنختار انستليشن. هنا بيعمل سيرش فور برينتر، يعني بيشوف البرينتر اللي عندك. بص كده معايا اتنين دلوقتي. في واحده انا وصلت الكابل يو اس بي اهيت مكتوب عليه هنا ايه يو اس بي، وفي واحده مكتوب عليها نت دي الواي فاي ودي اليو اس بي. فانا الاول هعرفهم اليو اس بي فهتكي كده ونتاكد ان هي عملت عليها صح هنا وهنختار نيكست بس كده. مفيش اي خطوه ثانيه هتظهر لك. هي اخترنا البرينتر بتاعتنا وعملنا نيكست ثواني وهتلاقي التعريف بتاعك ثبت، يعني اقل من ثواني كمان. او بص معايا كده اتعرفت. هيفتح لك الابلكيشن ده يقول لك ان دي من خلال الكابل يو اس بي. طب حلو قوي، انا عايز دلوقتي عاوز اعرفها بالراوتر واي فاي. مش هنتبع نفس الخطوات بقى. شايفين كلمه تو ادد ابرنتر دي اللي عليها زائد دي؟ ضغطه واحده عليها هنختار بعد كده يس. هتلاقي ظهرت لك تاني موضوع اللي هو سيرش ابرنتر دي او سيرش فور برينتر اهي دي، وهتختار بقى وقتها الواي فاي. يبقى انت عرفت الاثنين في اقل من دقيقه اهي. هنختار اللي عليه نت اهي كده ونختار نيكست. يبقى كده انت في اقل من دقيقه عرفت البرينتر من كابل ومن الراوتر. بصراحه الصينيين بيعملوا حاجات مفيش حد تاني بيعملها، يعني اسهل سوفت وير شفته في حياتي. انا كده عرفتها من الواي فاي. بص هنا كده فيو سويتش اضغط عليها هتلاقي اللي اخرها دبليو لان دي يبقى دي كده من الواي فاي. لو ضغطت كده وخليتها اللي اخرها يو اس بي يبقى دي اللي من خلال الكابل يو اس بي. الموضوع سهل كده. طب دلوقتي انا عرفت البرينتر مرتين، عاوز لما اجي اطبع اقدر افرق ما بينهم ان بطبع من الكابل ولا بطبع من الراوتر. الموضوع بسيط. هنروح على الكنترول بانل ديت اللي موجوده في سطح المكتب كنترول بانل وهنختار فيو ديفايسز اند برينترز. هتلاقي متعرفه مرتين انهي واحده اللي بكابل وانهي اللي براوتر. هتخلع الكابل اليو اس بي دلوقتي واللي تنطفي فيهم يبقى هي اللي من الكابل اهي دي انطفت. عايزين نتاكد اكتر ركب الكابل او بس هتنور اهي بقت ريدي. يبقى دي من الكابل اليو اس بي. طب انت دلوقتي عاوز تتاكد اكتر ان هي من الكابل اليو اس بي. كليك يمين عليه عادي جدا كده ونختار برينتر بروبرتيز. بعد كده هتروح على بورتس هتلاقيه متحدد صح مكتوب عليه يو اس بي يبقى دي من الكابل يو اس بي. هنرجع عند جنرال هنا والكلام اللي بالازرق ده هنمسحه ونكتب من الكابل بس كده ونختار اوكي. دلوقتي هتتحول هتبقى اسمها من الكابل ودي اكيد من خلال الراوتر واي فاي. كليك يمين عليه عادي جدا كده ونختار برينتر بروبرتيز ونمسح الكلام ده ونكتب من الراوتر اهي بس كده اوكي. يبقى كده قبل ما تطبع هتقدر تختار انك تطبع من الكابل ولا تطبع من الراوتر. طب عايزين نشوف كده لحاجه بسيطه كده، يعني عايزين نشوف حاجه قبل الطباعه تبقى عامله ازاي اهو. بص كده معايا لما اعمل طباعه اهي من الكابل يبقى كده لازم اكون مركب الكابل اس بي واعمل امر طباعه كده هتطبع معايا. طب افرض الكابل فيه مشكله، التعريف فيه مشكله او مدخل الكابل ده فيه مشكله، هتتكي كده وتختار من الراوتر وتطبع. كده عرفنا قبل ما نطبع اننا هنطبع من الكابل ولا من الراوتر. قبل اي حاجه لازم تتاكد ان علامه الواي فاي منوره ازرق كده، يعني تتاكد ان هي منوره ازرق ثابت مش بتنور وتنطفي ولا مطفيه. في الحاله دي هتعرف معاك البرينتر بالراوتر الواي فاي بكل سهوله. طب افرض هي بتنور وتنطفي او مش بتنور اصلا، فانا هقول لك ارجع للحلقه اللي فاتت واللي فيها خطوات توصيل البرينتر باستخدام الراوتر واي فاي وبعد كده كمل معايا باقي الخطوات. وبكده انتهينا من موضوع حلقه النهارده. اتمنى ان عجبكم، اتمنى الموضوع يكون عجبكم. منتظر اي استفسار لكم بخصوص الطبعات. كان معاكم احمد السيد والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.